افتتاح مهرجان ربيع الشهادة الثقافي العالمي بنسخته 18 الذي تقيم الأمانة العامة للعتبة الحسينية المقدسة. يستمر المهرجان لمدة 5 أيام في فعاليات كثيرة. طبعا المهرجان يقام بمناسبة الولادات الشعبانية، ولادة الإمام الحسين عليه السلام وأخيه أبي الفضل العباس والإمام زين العابدين. تم استضافة مجموعة كبيرة من العلماء والأساتذة الجامعيين والفضلاء من الحوزة العلمية مختلف دول العالم. أعداد غفيرة حضرت هذا اليوم من الصباح الباكر، ونحن في حفل الافتتاح. إن شاء الله سوف يتم افتتاح مشروعين للعتبة الحسينية المقدسة، أحدهما علمي فكري والآخر طبي، أيضا ضمن فقرات هذا المهرجان الذي يستمر إلى الثلاثاء القادم لنكون في رحاب حفل الختام إن شاء الله. سوف تكون هناك 3 جلسات بحثية ضمن هذا المهرجان. أيضا سوف يفتح معرض للكتاب الذي اشترك فيه ما يربو على 82 مؤسسة ودار نشر للكتب، وهذه الدور حقيقة تعتبر من الدور الرائدة والدور المهمة في الجانب البحثي والعلمي والفكري. تجدد كربلاء في الوجدان الشيعي والتحامها بالثقافة والوعي وتكوين الشخصية. الحمد لله وجود هذا التجمع الآن بهذه الصفة عن موضوع الشهادة، هذا شيء الآن نعتز به في كل مكان، لأنه خاصة بعد أن يعني سار العالم العربي في أمر معاكس لهذا،